هي الغاسيزم هو اضطهاد وتهميش تاع ما بين لي غاس. بمعنى اخر هو كاين غاس تحس روحها بلي هي سوبيريور على لي زوتر الور تمارس العنف دي فوا ودي فوا التهميش دي فوا الاضطهاد ضد لي غاس الاخرين. بون هذا الغاسيزم تقد تلقاه في شغل لي فورم بزاف وفيه شحال من تيب، بصح حنا نهضروا على تيب واحد اللي هو سيستيماتيك ريسيزم. لو غاسيزم سيستيماتيك، لو غاسيزم سيستيماتيك هو كي يكون ان سيستيم غوفرنمون ولا اون انستيتيوشن n'importe quelle institution تكون تفافوريزي عرق على لي زوت. بون ليكزومبل اللي طيح على هاد السيستيماتيك ريسيزم هو اللي صرا في جوان اللي فات في لي زيتازوني الامريكان. جورج فلويد، الانسيدون تاع جورج فلويد قتله بوليسي ينتمي الى لا بوليس سي اون انستيتيوشن تاع السيستم. في هاد لو بروبليم عندنا سكو جورج فلويد كان من البشره السوداء واللي قتله كان من البشرة البيضاء، تسمى دخلوا وايت سوبريماسي في الوسط عن لغاس. بون كإنسان كشغل خاطئ وكإنسان يقد يشوف لوبجيكتيفيتي في هذا الأمر. على حسب ما خرجوا في الويكيليكس جورج فلويد كان عنده كشغل عنده دوسي كريمينال، تسمى باش أتاكا عرف باش عليه أتاكا، بصح يستاهل هذاك اللي صرا له؟ نو سي با هيومان وزعما اللي داره c'est pas juste. Mais il faut bien savoir بلي هاد القضية ولات قضية غاز ونوضت دي مانيفستاسيون ما بين المواطنين و لا بوليس واتهموا لا بوليس امريكان بلي هي اون بوليس غاسي. مي دروك اللي نعرفوا حاجة اخرى سكو شا هو ليستوار تاع ريسيزم وين رانا ماشيين في هاد لي سوجي. بون ليستوار تاع الغاسيزم، لو غاسيزم ما كاينش كاين ان بوين فيكس في ليستوار تقولنا وين تاع لو غاسيزم بدا، اوكي؟ باسكو لو غاسيزم اكزيستي ديبوي دي سيكل، راك فاهم؟ شغل اكزيستي. اذا هضرنا على التايم لاين تاع الغاسيزم كاين الغاسيزم ما بين اليهود والعرب، كاين الغاسيزم ما بين فرعون واليهود، كاين الغاسيزم ما بين الروم واليهود، كاين الغاسيزم ما بين العرب ما بيناتهم، كاين الغاسيزم ما بين الهند والصين، كاين لو غاسيزم بارتو. من بعد لو غاسيزم ولا اسوسيي avec la couleur noire البشرة السوداء. وينتا كي الناس بدات تستعبد البشرة السوداء. بون باش نكونوا كلير، الناس كانت تروح لي فيل لي بتيت فيل بلايص دشرات في افريقيا وكانوا يخونوا ناس ويسيو يبيعوهم الناس الاخرين. ما كانوش فورسيمون يبيعوهم للبشرة البيضاء، كانوا يبيعوهم للعرب، كانوا يبيعوهم لليهود، كانوا يبيعوهم للمصريين، كانوا يبيعوهم كاع الناس. حتى البشرة السوداء كيفهم كانوا يشروا بشرة سوداء ويستعبدوهم. إلا تفهم حاجة يا أخي موار، كلمة لو غاسيزم بدأت تستعمل حتى 1963. البشرة البيضاء بدأت تحس روحها بلي هي بريفيليجي على البشرة السوداء باسكو شافوا بلي البشرة السوداء تنباع في السواق. غادي تقول لي يا مواطن، غادي تقول لي دروك شنو هو لو بيت تاع هذا الفيديو؟ بون هاد لي زانفورماسيون اللي سمعتهم دروك ان كليك في جوجل يخرجوا لك هاد لي زانفورماسيون اي بلوس. مي لو بيت تاع هاد الفيديو سكو اسكو الجزائر راسيست؟ لي زالجيريان عندهم حاجه سكو هاد لو راسيزم عندهم ان اوتر مو اللي هو لو ريجيونال. بون لو ريجيوناليزم كون ندو خفيف باغ ديفينيسيون هو ما عنده اي علاقه مع لو راسيزم. لو ريجيوناليزم هو كي يكون كاين ريجيون تكون بريفيري من طرف الدوله ويكون فيها اطارات الدوله، باغ اكزومبل قصر الحكومه، مجلس الشعبي، سون بصح ما يمتش الحق لهذوك الناس اللي يعيشوا في هذيك البلاصه باش يحسوا روحهم بلي هما بريفيليجي على لي زوتر بلان. هذا هو لو ريجيوناليزم باغ ديفينيسيون. مي لي زالجيريان يستعملوه للصوالح اخرى. الجزائري استخدم هذا التيرم بزاف ودخلتها بزاف مع لو راسيزم، فهمني؟ في راس تاع واحد جزائري لو راسيزم لو ريجيوناليزم سي لا ميم شوز. المهم حنا دروك غادي نسيو باش نكلاريفيو لي شوز ونكلاريفي لي شوز، فهمني؟ اللي نعرفوا شنو هو راسيزم وشنو هو ريجيوناليزم. بون عندنا دي ديفينيسيون تما دروك انا نعرفوا شنو هما با ديفينيسيون. بصح دروك نستعدي نسيو باش نديرو اون بتيت ايتود صغيره تاع كونتراست. شغل غادي نقولوا بلاد ونشوفوا بلاد اخرى، بلاد فيها الراسيزم وبلاد فيها الريجيوناليزم، الجزائر وامريكا، ونسيو نشوفوا لي بوين كومون و بوين ديفيرون ما بين هاد البلدان وهاد الظاهرات. شوف عندنا البلاد الاولى اللي هي لي زيتازوني ولا الملك ولا كيما يقولوا لها لي زاجر. الملكان عندها هيستوار تاع عبوديه سليفري، وين لي زاميريكان ولا الاوروبيين اللي جاوا لامريكا قادو يجيبوا ناس من افريقيا ويستعبدوهم. لا كونستيتيوشن امريكان تحمي هاد السليفري تريد. في الجزائر حتى واحد ما استعبد حتى واحد. الارض كان فيها قبائل
هذوك القبائل كانوا ethnicities مش سو دي راس ethnicities كانوا عايشين مع بعض داروا دولة من بعد دولة من بعد امبراطورية جات احتلتهم وهذيك الامبراطورية جات احتلتها امبراطورية وهي ماشية ان سكسيسيون تاع احتلال حتى 1962 وين تحرت فينالمون حتى واحد ما تستعبد على حد علمي على حد ما قريت في الاستوار تاع الجزائر حتى واحد ما استعبد حتى واحد. باغ كونتر كان عندنا سو كون ابيل ذا كولونيزيشن هي الاستعمار والاستعباد ماشي هذه الاولى. الزوجه لي زاميريكان ابري ما حرروا السليفز تاعهم العبيد تاعهم سماهم افريكان امريكان وهذا الاسم خطا باسكو اذا قلنا افريكان امريكان سما الناس دوش بشره بيضاء نسموهم يورو امريكان باسكو مام هما ماشي من هذيك الارض. في الجزائر عندنا اسماوات لهذوك اثنيسيتي هذوك الاسماوات يريبريزونتو بلوس لا تراديسيون تاع هذيك البلاصه كو ليدونتيتي تاع هذاك بنادم باسكو ليدونتيتي باينه جزائري. لو بوين تالي سكو هاد لي نون افريكان امريكان اون غاس هما اللي كرياو لي ديفيزيون ما بين الغاشي في الامريكان هما اللي كرياو لي ديفيزيون ما بين هذوك لاتينو هذوك افريكان امريكان هذوك امريكانز تسمى صرا دي كونفلي كي سميناهم. في الجزائر راه تصرا ذا سيم الناس كي راها تسمي روحها دون جيت مي رون ماشي عيب باش تسمي روحك او كونترير حاجه شابه بزاف باش تولي الاصول تاعك وتفتخر بالاصول تاعك وتحتفل بالاصول تاعك بصح باش تردها ايدونتيتي تاعك الغلط هنا يوقع. سي فري الدوله ايكونومي هذه حاجه باينه الدوله الجزائريه ايكونومي زعما ماشي حاجه جديده راني نقول لكم فيها بصح كشعب ما يليقش تزيدوا النار في هذاك الفساد. يليق تفهم حاجه يا اخي المواطن في لا ديفيزيون يقدوا يكاسوكم بصح كي تكونوا مع بعض ما يقدوش بمعنى اخر كي تبقى تسمي روحك انا شاوي انا غربي انا شرقي ترقاوي اكسيتيرا هذه تخلق ديفيزيون ما بينك وما بين لي زوتر الجيريان اللي راهم معاك لي زوتر بنيادم اللي هم عايشين في نفس الدوله تاعك ويسك انت راك تحس روحك بلي ديفيرون على لي زوتر الجيريان. هذه الاولى. الزوجه بيناتنا نعرفوا باللي الدوله الجزائريه اي كورومبي شي حاجه جديده اللي غادي نهضروا عليها داروا حراك داروا بزاف صوالح باش نقلعوا هاد الفساد بصح الفساد يبدا من عند الشعب باسكو ما تنسوش بلي هذوك اللي راهم في الدوله كانوا ان سيغتان مومون كانوا شعب كيفكم يعرف بلي كي تكري اون ديفيزيون ما بين فلان وفلان عادي يصرى دي كونفلي ما بيناتهم اوكي وليستوار تقول باللي صرا دي كونفلي ما بين القبائل والعرب. ريسامون تويتر صرا عند هاشتاغ سموه نورث افريكان people are not Arabs بالعربيه رجل افريقيا الشماليه ليس عربي بمعنى اخر الميدل ايسترن اللي جايين من الجزيره العربيه هم يقولوا بلي الرجل شمال افريقيا ماشي عربي تسمى كنعاودوا نقولوا ونشوفوا ليماج دروك في بلاد كيما الجزائر عندنا الشاويه عندنا القبائل الحره الامازيغ عندنا الترقاوه عندنا النضاب عندنا بزاف وعندنا الجروب اللي يسموا روحهم نعرب هذوك العرب تاع المشرق قال لك هذوك ماشي عرب سما بمعنى اخر هذاك شكون غادي نقول لكم انا هذاك جزائري هذاك مغربي وهذاك تونسي سي بون هذوك ينتمون الى بلاصه واحده il faut pas confondre l'identité avec la race parce que une fois confondre ما بين la race و l'identité غادي يصرى دي كونفلي فهمني غادي يصرى دي كونفلي وغروسو مودو اللي راني باغي نوصل له في هذا لا فيديو سو كو الدوله الجزائريه ماشي غاسيست بصح فيها بزاف فساد وهذا الفساد راح او بوين وين دروك الناس راح تتفرق على خاطر اسماوات مع العلم انهم عايشين في بلاصه واحده في الجزائر وعايشين كاع حرين. And remember, comparison is the thief of joy. And as always, salam.